الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. سعيد بلقياكم معشر الأخوات الفضليات، معشر الإخوة الأحبة الكرام، في هذه السلسلة الشهرية التي أسأل الله تعالى أن يجازي كل من فكر فيها ومن يحرص على تنظيمها الإخوة في المكتب الإقليمي لحركة التوحيد والإصلاح بمدينة تمارا، فجزاكم الله كل خير ومرحبا بالجميع. نحن الآن فعلا كما تفضل أخي السحمد في الحلقة الخامسة من هذه السلسلة حول التعريف ببعض القواعد المقاصدية التي تسعدنا بإذن الله تعالى في أن نرتقي بتديننا وأن نسعد بهذا الدين وبهذا التدين الذي أراده الله عز وجل خيرا وصلاحا للعباد في العاجل والآجل. هذه الحلقة هي امتداد لهذه السلسلة التي بدأتها حول قواعد الموازنة والترجيح، ومر معنا بأن المسلم يحتاج إلى الموازنة في حياته في تصرفاته. الأمة المسلمة وهي تتحرك وهي تبني أوطانها بحاجة إلى هذه الموازنة. رأينا بأن الحكم التكليفي بأنواعه الخمسة فيه نوع من الموازنة والترجيح. رأينا بأن الكليات أو المصالح الكبرى التي هي الضروريات والحاجيات والتحسينيات نحتاج إلى أن نوازن بينها وإلى أن نقدم الضروري على الحاجي على التحسيني. رأينا أيضا بأن هناك كليات خمس الشريعة تسعى إلى حفظها: كلية حفظ الدين، النفس، العقل، ثم النسل، ثم المال. إن شاء الله اليوم نصل إلى قواعد المآل وعلاقتها بالموازنة والترجيح، وسأقسم هذا العرض إلى أقسام ثلاثة كعادتي: أولا الجانب اللغوي والاصطلاحي وبعض التدقيقات، ثم الأدلة على القاعدة من الكتاب والسنة وأقوال العلماء، ثم نأتي إلى بعض التطبيقات. وهذه القاعدة قواعد المآل لكي أقربها للسامعين، فقواعد المآل هي تنظر إلى مصالح ربما لا زالت في عالم الغيب، مصالح متوقعة، مصالح ستأتي في المستقبل، أو إلى مفاسد أيضا هي في عالم الغيب، هي غير حاضرة، هي متوقعة، قد تكون متوقعة بنسبة 90% أو أقل أو أكثر، ولكن المعنى هو أن المسلم ينظر إلى العاقبة، ينظر إلى المآل. وها هنا للتقريب كما قلت يحضرني مثل شعبي يقوله المغاربة، مثل جميل جدا، يقولوا 100 تخميمة وتخميمة ولا ضربة بالمقص. كنظن هذا المثل كنعرفوه جميع. علاش كيقولوا 100 تخميمة وتخميمة؟ لأن الإنسان إلا مشى حتى تسرع وضرب الثوب ديالو بالمقص، معنى ذاك الثوب لم يعد صالحا لأي شيء. يمكن كان جلباب ما بقى صالح جلباب، كان سروال، كان قميص، ولكن لما الخياط يفكر ويدبر وتعاود الحسابات ديالو، معنى أنه فعلا حتى إلا دار واحد التصرف تيكون متأكد لن تكون هناك عواقب وخيمة أو مآلات أو مفاسد. إذن هذا هو لتقريب المعنى. إذن أبدأ أولا الجزء الأول اللي هو الجانب اللغوي والجانب الاصطلاحي. قلنا قواعد المآل. إذا كاين كلمة المآل. المآل أصلها من فعل أول، والأول عند علماء اللغة هو الرجوع. إذا الأول هو الرجوع، والله تعالى أخبرنا عن المآل: لعلمه الذين يستنبطونه منه وما يعلم تاويله، أي العاقبة ديالو، المآل ديالو، حقيقة المعنى ديالو. إذن هذا من الناحية اللغوية ديال المآل، هو ما له علاقة بالمستقبل، بما يؤول إليه ذلك الفعل. الفعل الآن عنده في النظرة الظاهرة كيبان لنا فيه مصلحة ولا مفسدة، ولكن العاقبة البعيدة أو العاقبة بعد حين سيترتب عليها إما مصالح أو مفاسد، ولهذا ينبغي أن ننظر إلى هذا الجانب اللغوي. المآل، قواعد المآل لها صلة بعدة قواعد أخرى، وأهمها قواعد الذرائع. هناك مباحث عند علماء الأصول حول ما يسمى بفتح الذرائع وسد الذرائع. الذريعة من الناحية اللغوية هي الوسيلة، وعلماء الأصول وعلماء المقاصد يقسمون الأمور إلى وسائل وإلى مقاصد. معنى الوسائل واللي هي الذرائع أحيانا تأخذ حكم المقاصد،
ولكن رتبتها أخفض كما قال علماؤنا. إذن الذريعة باختصار هي الوسيلة. سد الذرائع معنى أن هناك وسيلة نأتي إلى سدها. لماذا؟ لأنها ستؤدي إلى مفاسد، أو نقوم بفتحها لأن رغم ذلك المفاسد كاين مصالح كبرى تربو على تلك المفسدة. إذا السد والفتح سنأتي إليه. أما من الناحية الاصطلاحية، هذه اللغوية، من الناحية الاصطلاحية ما هي قواعد المآل؟ ماذا نعني بالمآل؟ قواعد المآل هو أن المجتهد والفقيه وكذلك المكلف لا يكتفي بأن ينظر إلى الحكم الشرعي هكذا مجردا، بل لا بد أن ينظر إلى تنزيل ذلك الحكم الشرعي على ذلك المكلف. وهذا هو الذي سماه الشاطبي بتحقيق المناط الخاص. معنى يمكن تولي الولايات بالنظرة العامة راه فيها مصلحة، ولكن واحد الشخص معين كما فعل النبي عليه السلام مع أبي ذر لا يصلح له أن يكون واليا على يتيم أو واليا على مال من أموال الأمة أو على أي شيء. إذا كنشوفوا المناط الخاص، معنى كنشوفوا هذا الشخص بعينه لعل هذه المصلحة قد ينتج عنها مفاسد كبيرة في حقه، في دينه، في صلاحه، في أسرته. إذا هذه النظرة المستقبلية، النظرة لما بعد الفعل ولما بعد القول، هي التي نعنيها وهي التي تكلم عنها العلماء. وهناك فقرة جميلة جدا في كتاب المقاصد عند الإمام الشاطبي رحمه الله تبين هذه المعنى وتؤكد عليه، حيث قال رحمه الله: النظر في مآلات الأفعال معتبر مقصود شرعا. النظر في المآلات ديال الأفعال، في العواقب ديال الأفعال، معتبر ومقصود شرعا. قال: ذلك أن المجتهد لا يحكم على فعل من الأفعال الصادرة عن المكلفين بالإقدام أو بالإحجام إلا بعد نظره إلى ما يؤول إليه ذلك الفعل. المجتهد الفقيه حق الفقه اللي أعطاه الله الحكمة، يؤتي الحكمة من يشاء، ما كيصدرش الحكم على واحد الفعل معين قبل ما يشوف المآل ديالو والعاقبة ديالو. ثم شرح في توضيح ذلك قال: فقد يكون الفعل أو القول طبعا مشروعا لمصلحة فيه تستجلب أو لمفسدة تدرأ، ولكن له مآل على خلاف ما قصد فيه. ها هو واحد الفعل مشروع مباح، ولا ربما كاع نقدروا نقولوا أكثر من مباح، يمكن واجب ولا مندوب، ولكن هذا الفعل عنده واحد العاقبة على خلاف ذيك النظرة الأولى لذلك الفعل. إما ذيك العاقبة كما قال فيه واحد المفسدة كبيرة على ذيك المصلحة اللي بغينا نجنبوها من الإذن، أو لا بالعكس كاينة مصلحة كبيرة تربو على ذيك المفسدة التي خفنا منها. وقد يكون الفعل غير مشروع، هذا هو الثاني، لمفسدة تنشأ عنه أو مصلحة تندفع به، ولكن له مآل على خلاف ذلك. معنى أن الفقيه حق الفقه لا يطلق القول بالمشروعية في الأول حيث بانت لواحد المصلحة ستستجلب بدون ما يشوف العواقب ديالها. قد تكون تلك المصلحة تتضمن مفاسد كبيرة جدا، أو يحكم على واحد الفعل ممنوع، هذا الفعل هذا حرام لا يجوز، لكن راه مصلحة كبيرة تربو على تلك المفسدة اليسيرة التي رآها ذلك الفقيه. إذن هذا النظر في مآلات الأفعال معتبر، وكما قال رحمه الله بأن هذا راه عذب المذاق محمود الغب. معناه راه اللي وفق الله تعالى وبدا كيمارس ويتمرن على هذا النظر في المآلات، هذا راه العاقبة ديالو محمودة بإذن الله تعالى. إذن هذا حول النظر في هذه المآلات، وهذا ليس كلام الشاطبي لوحده. إذا نظرنا إلى العلماء المعاصرين، المجمع الفقه الإسلامي في الدورة ديالو 18 أشار قال بأن التبصر بمآلات أفعال المكلفين وتطبيق الأحكام الشرعية عليها هذا من الأهداف ديال رعاية المقاصد. ثم المعلمة ديال الشيخ زيد هي سنرى أكدت على أهمية المآلات وأهمية المقاصد والحاجة إلى سد الذرائع وإلى فتح الذرائع. إذا لما كنقول المآلات راه كينتجوا عليها عدة قواعد متفرعة. إذا القاعدة الكبيرة هي النظر في المآلات،
لكن ينتج عليها قاعدة سد الذرائع أو فتح الذرائع. ينتج عنها واحد القواعد أخرى مرتبطة بالتحيل وبالحيل، والحيل كما ميزها العلامة محمد طاهر بن عاشور رحمه الله، قال الحيل غالبا كتكون في خاصة الإنسان، معنى كيتورط واحد الورطة ويبحث له عن مخرج شرعي من تلك الورطة. هذه الحيلة قد تكون مشروعة إذا لم تعارض أصولا، وقد تكون مذمومة كما سنأتي إليه. كذلك عندها علاقة بواحد المبحث في الفقه اللي هو مراعاة الخلاف، معنى أن المكلف ربما وقع في خطأ أو في ورطة وينبغي أن نصحح له ذلك الفعل. مثلا واحد الفعل الزواج داروا بواحد الطريقة معينة لم تستجمع الأركان بحسب المذهب المالكي، ولكن بالنسبة للمذهب الحنفي هي مستجمعة للأركان. فالفقيه الحنفي تيقول بعد ما دار هذا الفعل كان راعي الخلاف، راه هذا مشروع في المذهب المالكي أو الحنفي، إذا نصحح له ذلك الفعل، وهذا أيضا مبحث آخر. كذلك عند تزاحم أو عند اعتراض المكلف في طريقه إلى مصلحة كبيرة لبعض المفاسد أو المنكرات، ما العمل؟ هل نحجم ولا نشوف القوة ديال ديك المصالح وقد نتحمل بعض المفاسد؟ إذن هذا كله راه موازنة وترجيح يحتاجها الإنسان المسلم. إذن هذا حول المآلات وحول ما قيل في المآلات. الذرائع تكلم عنها أيضا العلماء، وقالوا في تعريف الذرائع، لا بأس أن أعطي التعريف الاصطلاحي. قالوا ما معنى الذرائع؟ قالها العلامة الباجي في شرح الموطأ، قال المسألة التي ظاهرها الإباحة ويتوصل بها إلى فعل المحظور. هذه واحد المسألة الظاهر ديالها مباحة للمكلف ولكن يتوصل بها إلى المحظور، فهذه قد تسد وسنرى متى تسد. والمعلمة جابوا مجموعة القواعد، يقولوا مثلا في القاعدة 124 بحسب عظم المفسدة يكون الاتساع والتشدد في سد ذريعتها، وكاين قواعد أخرى منها. فتح الذرائع هذا أيضا بعض العلماء غفلوا عنه، وربما بعض المتشددين، لأن التشدد ماشي هو سد الذرائع، المغالاة في سد الذرائع قد يوصل إلى التشدد، ولكن غاب عن بعض أهل العلم أن الذريعة كما أنها تسد إذا أفضت إلى مفسدة كبيرة تربو عن المصلحة المجتلبة، فإنها قد تفتح، بمعنى أن واحد الفعل هو حرام ولكن راه هو طريق محتم، ما كاينش شي طريق أخرى لكي نصل إلى مصلحة كبيرة، فقد نفتح تلك الذريعة. ولهذا العلامة القرافي رحمه الله في الفروق أشار إلى هذا المعنى وقال كلام جميل جدا، قال فليس كل ذريعة يجب سدها، بل الذريعة كما يجب سدها يجب فتحها، وتكره وتندب وتباح. إذن هذا كلام جميل جدا في هذا المعنى. ونعطي غير مثال بسيط، الله تعالى شرع الجهاد، والناس الآن في فلسطين يجاهدون، والجهاد راه فيه هلاك ديال الأرواح، وفيه ربما ترمل ديال النساء، وفيه تيتم ديال الأطفال، ولكن لو أننا أبطلنا الجهاد لاستولى العدو على بيضة الأمة ولضاعت الأمة كما ضاعت الأندلس وضاعت بلاد كثيرة من بلاد المسلمين. إذن هذا الجهاد فتحنا ذريعته رغم ما فيه من المفاسد. لماذا؟ لأن العاقبة ديالو البعيدة والمآل ديالو الكبير في إعزاز الدين وفي صلاح أحوال المسلمين. إذن هذه غير بعض الأمثلة حول قضية السد والفتح للذرائع. آتي إلى الأدلة على قواعد المآل، والأدلة على سد الذرائع، والأدلة على فتح الذرائع. فالأدلة هي كثيرة، ولهذا قال عنها الشاطبي بأن الاستقراء لنصوص الشريعة. ما معنى الاستقراء؟ هو إلى شدنا القرآن الكريم والسنة النبوية نجد أن الشريعة كاملة شاهدة لمراعاة المآل ولاعتبار المآل، شاهدة لسد الذرائع المفضية إلى المفاسد الكبرى، وشاهدة لفتح الذرائع المفضية إلى المصالح الكبرى. ولكن لا بأس أن نعطي بعض الأمثلة لكي يتضح المقام. فمن الأمثلة في قضية المآل نقرأ قول الله تعالى في سورة الفتح: ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. هذا العلماء قالوا
في الشرح ديال الآية أن الله تعالى ألهم النبي عليه السلام أن يقبل بصلح الحديبية، لأن هذه سورة الفتح. وهذا الصلح كان من مقاصده أن تحفظ أرواح بعض الأبرياء من المؤمنين الذين بقوا هناك، لأنه لو وقع القتال سينتقم أهل قريش من هؤلاء المؤمنين ويبيدونهم. ولهذا الله قال: ولولا رجال مؤمنون ونساء المؤمنون، مراعاة المآل، العاقبة. لو وقع القتال ها العواقب دياله، لكن أن نتجنب ذلك القتال عنده عواقب في حفظ المؤمنين، في هداية بعض الناس أيضا. كذلك من الأدلة في القرآن الكريم الله تعالى قال: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. فالأعداء، وخاصة إذا كنا في حالة قتال، قد يجوز مثلا أننا نقص منهم، ولكن هذا التنقيس إذا كان سيؤدي إلى أن الكفار سيغضبون لآلهتهم ويسبون الله ويقعون في الذات الإلهية، فالأولى ألا ندفعهم إلى ذلك. ولهذا من الأمور اللي أنبه عليها للأسف الشديد بعض المسلمين بحماسهم قد يبادرون إلى مثلا الكلام في حق بعض السفهاء أو إلى إظهار ما قالوا، وهذا يدعوهم هؤلاء السفهاء إلى مزيد من التطاول على الدين وعلى الذات الإلهية وعلى النبي عليه السلام. ولو أننا أهملناهم بالدارجة المغربية نخناهم لكان في ذلك خير للأمة وللإسلام وللمسلمين. كذلك من الأدلة في القرآن وفي السنة ما له علاقة بالغريزة الجنسية. الله تعالى حرم الزنا، والزنا هي اللي حرام لأن فيها ضياع الأنساب وضياع الأسرة إلى آخره، ولكنه كذلك سدا لذريعة الزنا منعنا من كثير من التصرفات. هناك الآيات اللي كتأمر بغض البصر، كل المؤمنين يغضوا من أبصارهم، اللي كتأمر المرأة المسلمة بالستر، اللي كتقول ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينة. هذا كله سد لواحد ذريعة ديال الإثارة، لأن للأسف البشرية اليوم لما كتكون نفتحوا الباب ديال الحريات على مصراعيه لا ينظرون إلى هذه المفاسد التي تأتي على الأسرة وتأتي على المجتمع. كذلك من الأدلة القوية في القرآن التي ذكرها العلماء هي قضية أصحاب السبت. الله تعالى أخبرنا عن أصحاب السبت وهم من اليهود، ونعلم بأن السبت هو الله تعالى أوجب على اليهود بأن يثبتوا، بمعنى أن يتعطلوا عن الأعمال. ولهذا الآن المتطرفين ديال اليهود كيدوروا يوم الجمعة للقاو حال قد يغلقون له بالقوة. إذن هذا يوم السبت الله تعالى هذا واجب عليهم ألا يباشروا الأعمال يوم السبت. فالله ابتلى قرية من هذه القرى أن يوم السبت كانت تأتيهم الحيتان شرعا، بمعنى كثيرة، والأيام الأخرى ديال الأسبوع لا يروا حتى شي أثر ديال السمك، كيديروا الشباك لا يجدون شيئا. فهم فكروا في واحد الحيلة، هي أنهم لجأوا إلى رمي الشباك يوم الجمعة الليل، وكيخليوا الشباك مرمية يوم الجمعة، يأتي السمك يوم السبت كيتجمع في ذاك الشباك، ما كياخذوش يوم السبت حتى اليوم الأحد عاد كياخذوا. إذن هؤلاء ارتكبوا فاحشة، والله تعالى مسخهم قردة وخنازير وعاقبهم. لماذا؟ لأنهم تحيلوا تحيل لا يرضيه الله عز وجل. وهذا كما قال ابن العربي هذه الآية أصل من أصول إثبات الذرائع التي انفرد بها مالك، وطبعا لم ينفرد بها مالك بل جل الفقهاء حتى الذين نفوا الذرائع الشافعية مثلا هم يعملونها في كثير من المجالات. السنة النبوية العلامة ابن قيم الجوزية رحمة الله عليه في الكتاب ديالو إعلام الموقعين عن رب العالمين جاب واحد الفصل حول الذرائع، وأوصل الذرائع إلى 99 ذريعة منصوصة في الكتاب والسنة وأقوال العلماء تيمنا بأسماء الله الحسنى، وأعطى أمثلة كثيرة. أنا نعطيكم غير بعض الأمثلة في السنة النبوية، منها أن النبي عليه السلام قال لعائشة: ألم تري أن قومك حين بنوا الكعبة اقتصروا على قواعد إبراهيم؟ فقلت يا رسول الله ألا تردها على قواعد إبراهيم؟ فقال عليه السلام: لولا حدثان قومك لفعلت. معنى أن النبي عليه السلام شاف المآل، هادو عاد سلموا غيقولوا محمد عليه السلام جاء غير كذا وغير كذا وبقات له غير الكعبة غيعاود يغيرها يعاود يبنيها من جديد، وغيتعصبوا يقولوا هادو بنو هاشم داروا وفعلوا. ولهذا النبي عليه السلام راعى المآل
ديال هذا الفعل اللي هو مصلحه. ولهذا الان اللي حج الى بيت الله او اعتمر كنلقاو هذاك الحجر ديال اسماعيل اللي هو ما لصقش في البيت، وإلا بغينا نطوفوا لابد ان نطوف خارج الحجر. لماذا؟ لانه من البيت في الاصل. لماذا النبي عليه الصلاه والسلام لم يفعل؟ لماذا؟ حافظ على ذلك لئلا يقع من قومه ما لا تحمد عقباه. الامثله كثيره على كل حال اللي جابها ابن حجر، يمكن ما نطولش فيها. جاب مثلا النهي عن ان يسب الرجل ابا الرجل. علاش؟ حيت هو غيسب الوالدين ديالك. اذا هذه ذريعه. انت اذا امتنعت وكظمت غيظك كانك حميتي الاصل ديالك وحميتي الوالدين ديالك. كذلك من الاحاديث التي اتى بها ان النبي عليه السلام حرم الجمع بين المراه وعمتها وبين المراه وخالتها، مع ان القران الكريم قال وان تجمعوا بين الاختين هي اللي مذكوره. النبي عليه السلام زاد الجمع بين المراه والعمه ديالها. علاش؟ لأن لو أباح ذلك ما توقع عداوة بالمرأة والعمة ديالها والمرأة والخالة ديالها، والأسرة غتشتت. فالشريعة الإسلامية كتشوف بعيد، كتشوف هذيك المآلات الفاسدة لواحد العمل والإنسان في غنى عنه. يمكن إذا كان محتاج التعدد أن يعدد بامرأة أخرى. ولهذا النبي عليه السلام حرم الجمع بين المرأة وعمتها وبين المرأة وخالتها. كذلك من الأمور اللي كتراعي هذه المآلات أن النبي عليه السلام أمر الملتقط أن يشهد على اللقطة. اللقطة هي الإنسان لقى شي حاجة، شي مال معين، فهذاك المال اللي لقاه في السنة أن خصو يعرف به لمدة سنة. إلا ما جاش صاحبه عاد يمكن يولي ينتفع به هو. ولكن هنا النبي عليه السلام أمر الملتقط بأن يشهد على تلك اللقطة. علاش؟ باش الشيطان ما يسولش ليه دوز الايام ويمكن ينتفع بها ما يكملش ديك المده، لا يعرف بها. لقيت واحد اللقطه، ها المواصفات ديالها كذا وكذا، ويشهد على ذلك. لماذا؟ حتى لا يطمع ذلك الانسان فيها. كذلك النهي عن الخطبه على خطبه الاخ او البيع على بيع الاخ. هذا كاين حديث فيه نبوي عن النبي عليه السلام، وهذا داخل في سد الذرائع. معنى ان الانسان شتي يخطب واحد المراه فينبغي لك ان تمسك، تسنى حتى إلى تأكدتي أن أهل الفتاة رفضوا ولا هو تراجع عن الخطبة. أنا ذاك يمكن لك تقوم بالخطبة ديالك، ولكن هو يلا خطب وتمشي تزاحموا في الخطبة، يوليو عندهم جوج ديال الخطاب يبداو يفاضلوا هذا عنده كذا. لا، اترك، لأن هذا ذريعة إلى فساد العلاقات الأخوية. الشارع الحكيم يسعى إلى حفظ المودة والألفة بين المؤمنين، ولهذا نهى عن الخطبة على خطبة الأخ وعن البيع على بيع الأخ. وللأسف احنا الآن مقبلون على عيد الأضحى، كم من السلوكات تقع في أسواقنا تتنافى مع الشريعة الإسلامية. منها هذا البيع على بيع الأخ، منها ما يسمى بالنجش والذي حرمه النبي عليه السلام. ما هو النجش؟ راه هو نوع من البيع على بيع الأخ، أو نوع من رفع الثمن بواحد الطريقة اللي فيها الإغراء اللي هو غير مقصود. إذن على كل حال كاين أمثلة كثيرة جدا. النهي مثلا عن الحديث بعد صلاة العشاء. خلينا نجلسوا نتسامروا مع النبي عليه السلام. نهى لماذا؟ حتى لا يسمر الإنسان إلى وقت متأخر ويضيع صلاة الفجر. ولكن أذن لمن هو في مثلا جاءه ضيف أو في طلب علم فلا بأس منه. على كل حال الأقوال كثيرة، وأقوال العلماء في بيان أهمية مراعاة المآلات ومراعاة الذرائع كثيرة جدا. أكتفي بهذه الأدلة حتى لا أطيل، وأنتقل مباشرة إلى بعض الضوابط المرتبطة بسد الذرائع وبفتحها. وهذه الضوابط مهمة جدا، لأن كما قلت في الأصل هذا الإعمال ديال المآل وديال الذرائع هو من اختصاص الفقهاء والمجتهدين. لكن المكلف إذا وعى هذا الأصل فهو يستفيد منه في حياته كما سنرى في التطبيقات ديالها. بمعنى ولكن لا بد من ضوابط. فمثلا نبداو بالضوابط ديال سد الذرائع. وهذه الضوابط عندها علاقة بالموازنة بين المصالح والمفاسد، لأن الذرائع الغاية منها هو أن هناك ميزان، هناك مصلحة عاجلة وربما مفسدة متوقعة، أو مفسدة عاجلة ومصلحة متوقعة. إذا بغينا نسد الذرائع كاين بعض الضوابط. أستاذ ديالنا الدكتور أحمد الريسوني جعل ربما 4 ديال الضوابط. فالضابط الأول هو النظر إلى حجم المفسدة الناجمة عن المسلك المباح.
ومدى جسامتها. معنى ماشي أي مفسدة تكون عي صغيرة نقولوا صافي غنسدوا هذه الذريعة، لا. ولهذا الفقهاء اتفقوا على أن التجاور في البنيان راه في واحد المفسدة. أنا دابا الآن جيران، أنا كنشوف مثلا النافذة ديال البيت ديالي راه الجيران مقابلين معنا، هذا ما يسمى بلاكور أو هذا الفناء ديال البيت راه أحيانا كيوقع الناس ينظروا إلى بعضهم بعضا. فإلا بغينا نعتبروا هذه مفسدة غنقولوا خصنا المساكن ديالنا تكون كل مسكن بعيد عن المسكن الآخر بقرابة واحد 300 أو 500 متر. فهذا الشيء اللي فعلناه يصعب، اولا لان الارض التي تكفي غير ممكنه والاوضاع ديالنا، ولهذا الشريعه لم تلتفت الى هذه المفسده. امرت الانسان ان يحتاط، يستعمل الستائر، يغض البصر ديالو. هذه ذريعه لم تلتفت اليه، لان الناس يحتاجون الى المجاوره ويحتاجون الى البناء في المدن بهذه الطريقه. اذا لا بد ان تكون المفسده المترتبه عن هذا المباح مفسده ضخمه وكبيره جدا، بمعنى نشوفوا الجسامه ديالها. ثانيا، مدى حاجه الناس الى المصلحه المطلوب منعها. معنى بغينا نمنعوا واحد المفسده كنشوفوا عاوتاني هذاك الشيء اللي غنمنعوا ياك ما الناس محتاجين له بشكل كبير جدا. يمكن المفسده كاينه ولكن راه الناس محتاجين له، معناه هو من الضروريات. فاذا كان من الضروريات لا يمنع، نحتمل تلك المفسده اليسيره. اذا هذه النقطه ايضا لا بد ان تراعى قبل القول بسد الذرائع. ثم مسألة أخرى هي مراعاة نسبة الحالات التي تستعمل فيها ذريعة المباح للتوصل إلى غير المباح. بمعنى هنا كاين حالات إما تكون أكثرية ولا كثيرة ولا قليلة. فإذا كانت قليلة، معنى حالات قليلة هي اللي ترتب على ذاك المباح مفسدة، واحد 5% مثلا، أنا لا نلتفت إليها. يمكن تكون كثيرة 30% حتى هي يمكن نوازنوا نشوفوا على حسب المفسده. ولكن لو وصلت ان 90% ديال الحالات كتنتج ديك المفسده، هنا ربما نقول بسد تلك الذريعه. ثم مساله اخرى من الاعتبارات رابعا هي وجود القصد السيء. معنى يمكن هذيك المفسده راه المكلف ما قصدش ليها، هذيك الذريعه اللي بغينا نسدوه هو النيه ديالو غالي بشكل شرعي ولكنها حصلت. فإذا وجود القصد السيء قد يؤكد على سد الذرائع أو فتح الذرائع. ثم لما تنقول سد الذرائع كنطرح سؤال آخر: ألا يوجد طريق آخر للوصول إلى تلك المصلحة بغير هذا الطريق؟ معناه إلا ما كان غير ذاك الطريق هو الوحيد تحتم علينا طريقا وكانت المصلحة كبيرة قد لا نلتفت إلى تلك المفسدة. إذن هذه بعض القواعد. ولهذا ابن القيم الجوزية هو أيضا قسم الأربعة ديال الأقسام كيتكلم عن الإفضاء إلى المفسدة. قال الوسيلة الموضوعة للمباح قصد بها التوصل إلى المفسدة إلى آخره. مشى حتى الحالة اللي هي كنتوصلوا بها هي بغينا منها مصلحة ولكن هي تفضي إلى مفسدة كبيرة جدا. فتح الذرائع، ما هي ضوابط فتح الذرائع؟ كاين جوج ديال الضوابط. الضابط الأول الذي تكلم عنه العلماء بالنسبة لفتح الذرائع هو معذرة، قلت الضابط الأول الذي تكلم عنه العلماء بالنسبة لفتح الذرائع هو أن ننظر إلى حجم المفسدة الناجمة عن المسلك المباح. معذرة، هو أن ننظر إذا كانت الوسيلة منهي عنها نهي تحريم. بمعنى إذا كانت غير مكروهة راه ما غنلتفتوش، راه الفتح راه هو مطلوب. معنى مثلا واحد الحاجة اللي هي مكروهة جات في الطريق ديالك كنت غادي لواحد الضرورية ولا لواحد المصلحة، فتوكل على الله واسأل الله المغفرة، لأن هذيك ضرورية ستحصلها. اللهم إذا وقعت عندك الإنسان إذا استعف وإذا كان عنده نوع من التعفف ونوع من الورع. المسألة الأخرى المهمة اللي بغيت نقول هي أن المصلحة التي تباح وتفتح لأجلها الذريعة المحرمة هي المصلحة الراجحة، أي التي تكون أولى بالاعتبار والتقديم من مفسدة الوسيلة المحرمة. معناه إلا بغينا نفتحوا، لأن لما تنقول فتح الذرائع معناه شي حاجة محرمة ولكنها تعينت طريقا إلى مصلحة كبيرة، فها هنا لا نلتفت إلى تلك المفسدة ونتوكل على الله
ونسعى لتحقيق تلك المصلحة الكبيرة، لأننا لم نجد طريقا إلا هذا الطريق للوصول إلى تلك الضرورية. وها هنا كاين أمثلة كثيرة جدا ذكرها العلماء. انتقل الآن إلى بعض التطبيقات فيما بقي من الوقت. التطبيق الأول في قواعد المآل، وهو أن المكلف عندما ينظر إلى المآلات فهو أولا يتحمل ما يجد في طريقه من مكاره ومن مشاق ومن صعوبات. وهذه الدنيا كلها الله تعالى قال عنها: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. ولهذا الشاطبي رحمه الله قال: التكاليف كما تقدم مشروعة لمصالح العباد، ومصالح العباد إما دنيوية وإما أخروية. أما الأخروية فراجعة إلى مآل المكلف في الآخرة ليكون من أهل النعيم لا من أهل الجحيم. إذن هذا النظر إلى المآل الأخروي هذا نظر عميق جدا. كثير من الابتلاءات في العلاقات ديالنا الاجتماعية مع الأقارب مع الناس، قد ربما الإنسان يقول: شكون هما هذوك؟ لا، أنت لما كظمت غيظا ولما صبرت واحتسبت لأنك تريد الآخرة. كما قال النبي عليه السلام ذاك الرجل اللي قال لي: كأنما تسفهم المل. فإذا هذا النظر العاقبة الأخروية، المآل الأخروي، هو الذي يجعل الإنسان المسلم يتحمل الصعاب، يتحمل المشاق. والقرآن الكريم مليء بهذه الأمور. السحرة ديال فرعون لما آمنوا وهددهم فرعون وقال: لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل. داك الشيء كله قالوا اقض ما أنت قاد، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا، راه كاين الآخرة. إذن هذا النظر الأخروي هو الذي يجعل الإنسان المؤمن يتحمل ويصبر، وهو الذي جعل المجاهدين الآن في فلسطين يصبرون ويحتسبون ويرون من مات فهو شهيد. ولا تحسبن الذين قتلوا كما قال تعالى عن الشهداء أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. إذن هذا النظر في المآل الأخروي هو عميق جدا، وكاين أحاديث كثيرة في هذا المعنى. هذيك المرأة اللي جات عند النبي عليه السلام قالت له: أخبرني عن ابني الذي مات في الجهاد. قال: واش هو في الجنة فأصبر؟ قال لي: أجنة واحدة، هو في جنان الخلد وفي الفردوس الأعلى. فصبرت واحتسبت. إذن هذه التطبيق الأول هو أن النظر في العواقب في المآلات ديال الآخرة، مصالح الآخرة، يجعلنا نصبر ونحتسب ونتحمل. التطبيق الثاني عنده علاقة أيضا بهذه قواعد المآل والاحتياط في فهم الشريعة وأحكامها. وهذا التطبيق حضرني خاصة هذه الأيام، احنا مقبلون على عيد الأضحى، وهذه الأيام كنشوف في الواتساب وفي الفيسبوك واحد المجموعة ديال الناس يكتبون كلاما في ظاهره هو حرص على مصلحة الفقراء والمساكين، لكن إذا نظرنا إلى مآلاته سيهدم الشريعة. مثلا من الأمثلة اللي جاتني كيقول لك: بدل ما تفكر في الطواف بالبيت وكذا، دير الطواف على الفقراء والمساكين وأكرمهم، بدل ما تبني المساجد وكذا، راه الفقراء محتاجين كذا وكذا. هذا العيد ديال الأضحى اللي غنفقوا عليه شحال ديال الأضاحي وكذا، علاش ما نمشيوش نديروا للفقراء؟ فهذا التبسيط لهذه النظر هذه نظرة قريبة ونظرة عاجلة. الشريعة الإسلامية تنظر نظرا أبعد، ولهذا ينبغي أن نحذر ونحن نتكلم عن الشريعة ونحن نحدث الناس عن الشريعة أن ننظر بميزان الشرع. فميزان الشرع لما شرع الحج والطواف في بيت الله الحرام، ولما شرع الأضاحي، ولما شرع المساجد، هذا كله لأن في مقاصد كبرى للأمة. بل الأمة لما الحمد لله كتحج وكتعتمر وكتعمر المساجد، القلوب ديالها تصبح قلوبا لينة، قلوبا رقيقة، تسخو بالعطاء وتسخو بالعدل. ثم لما ننظر إلى المساجد، للأسف بعض الناس يعتقدون المساجد كأنها معطلة. المساجد راه كثار من المدرسة. الدور التربوي والتوجيهي للمسجد دور كبير جدا. هذه الأضاحي اللي هاد الناس قاصري النظر كيتكلموا عليها، وللأسف بعض المتدينين تاهما ولاو
كيقول لك وانا غادي نتصدق بالاضحيه ونسافر مع الوليدات ديالي مثلا. هذا نظر قاصر. هذا الله قال ومن يعظم شعائر الله، هذه شعيره ينبغي تعظيمها لان فيها تعظيم لسنه ابراهيم عليه السلام. ثم هذه الشعيره راه فيها فوائد اخرى. خصنا نشوفوا هذه السيوله وهذه الحركه الماليه التجاريه التي تقع والتي ينتظرها أهل البادية بفارغ الصبر وينتظرها بعض العمال الموسميين. إذا الشريعة كتنظر هذا النظر البعيد، ولهذا حذاري من ذاك النظر القريب، بل علينا أن ننظر نظرا بعيدا، وهذا من المآل. كذلك التطبيق الثالث سميته سد الصوت مسموع الآن؟ أنا رجع الآن رفع. مسموع الصوت؟ مسموع سيدي. شحال ديال الوقت سي 5 دقائق؟ تسمح لي سيدي. تفضل. إذا قلت موضوع الهدايا تهادوا وتحابوا، والهدية مشروعة في ذاتها، لكن بالنسبة لبعض المواطن الهدية قد تكون وسيلة إلى خراب المجتمع، إلى ضياع الحقوق، إلى ضياع العدل. ولهذا مجموعة ديال النماذج فيها المنع ديال الهدايا. من ذلك أن الذين يتكلفون بجمع الأموال عند الأمة، سواء كانت أموال الزكوات أو أموال ديال الخراج أو الضرائب أو غيرها، هؤلاء مستأمنون. هؤلاء لا يجوز لهم أن يقبلوا الهدايا. وكاين حديث أن النبي عليه السلام غضب غضبا شديدا على رجل أرسله لجمع صدقات بعض القبائل، فلما جاء قال هذا لكم وهذا أهدي إليه. فماذا قال له النبي عليه السلام؟ هل لا جلست في بيتك أو في بيت أبيك وأمك حتى تأتيك هديتك إن كنت صادقا؟ معنى أن هؤلاء لما أعطوا هذه الهدية هم أعطوها لنوع من الرشوة بين قوسين، حتى إذا لم تكن هذه النية عندهم، معنى أنه هو يضع الجدول ديال الحسابات وما يجب لهم، قد يتساهل معهم لأنهم توددوا إليه بتلك الهدية. إذن هؤلاء الناس لا ينبغي لهم أن يقبلوا الهدية، ولا يجوز، لأن هذه الهدية كتساوي إفساد ديال المال ديال الأمة وضياع ديال المال ديال الأمة. وكم رأينا من هذه الأنواع ديال الهدايا، راه ماشي حتى في جمع المال، يمكن نتكلموا عليها حتى في الشركات. احنا الان كنعرفوا شركات دوليه، كيجي المسؤول ديال الشركه هنا والمسؤول الكبير اللي غيوثق على ذاك العقد مع الشركه قد يهدي له سياره من واحد النوع فارغ جدا ب 70 80 مليون، وهذه في الظاهر ديالها هديه، لكن في حقيقه الامر هو انه اغراء لكي يوقع العقد مع الشركه ديال 10 سنوات اللي في اموال ديال الامه، وقد يكون عقد فاسد لان الشركه غير صالحه. اذا هذه نقطه مهمه جدا. كذلك الهديه للمقرض، معنى شي انسان قرض لك واحد القرض حسن، والقرض الحسن النبي عليه السلام حتى عليه، فتعطيه هديه. هذه الهديه راه يمكن ما يكونش عندك القصد، ولكن العلماء قالوا من الافضل ان تتجنب. لماذا؟ حتى لا تكون نوع من المقابل لتاخير القرض وتولي ربا، بمعنى كانك اعطيته المال لكي ينظرك. وراه الربا هو هذا، اما كيقولوا له اعطي المال دابا ولا تربي ونمدد لك في المده ديال القرض. اذا هذا حتى لا نقع. كذلك القضاة والولاة، هؤلاء لا يجوز لهم ان يقبلوا الهدايا، لان القبول ديالهم للهدايا ولو لم يكن الانسان عنده قضيه. بعض الناس اصحاب الشركات الكبرى واصحاب المصالح قد يتوددون الى القاضي بالهدايا مستمره، لانهم يتوقعون بعد عام عامين 3 سنوات سيكون عندهم قضيه، فإذا وصلت القضية عند ذلك القاضي وهذا الناس توددوا إليه وكذا، فهو قد يحكم لهم بما لا يرضي الله عز وجل. إذن هذا غير نموذج. وما أحوجنا الأمة اليوم، نحن مقبلون على استحقاقات، ينبغي أن نختار الأقوياء الأمناء، وأن نحذر هذا كله. هذا النوع ديال الإعطاء ديال المال هذا كيكون الغاية منه هو الإفساد ديال الأمة والإفساد ديال الوطن.
التطبيق الرابع بغيت نتكلم واحد التطبيق حول الحيل، خاصة وأن الشاطبي رحمه الله تكلم على الحيل، والعلماء ذموا الحيل في الغالب، ولكن الحيل لا تذم على إطلاق. معنى أن الحيل هو أن نبحث عن الخلاص. فمن الحيل اللي هي مذمومة ومعروفة مثلا هو المحلل والمحلل له. معنى الإنسان وقع في طلاق الثلاث ويبحث نعوذ بالله عن من يحلل له زوجته، يمشي يتواطأ معه أن يتزوجها ثم يطلقها لكي تصبح له حلالا، لأن الله تعالى قال حتى تنكح زوجا غيره. هذا عمل شنيع العلماء ردوه، وهذا فساد كبير، لأن هذا الزواج هذا عقد ديال الزواج. الشريعة الإسلامية العقود عندها القدسية ديالها، أنت تعقد على امرأة وليس في نيتك أن تستمر ما هذا فساد وتغرير بتلك المرأة. إذن هذه الحيل المذمومة التي لا تليق. لكن هناك بعض الحيل التي تستعمل لأجل إصلاح ذات البين، لأجل تحقيق مصالح. فهناك أمثلة، أعطيكم بعض الأمثلة اللي هي فعلا من الذرائع التي تفتح وبالله التوفيق. مثلا التعريض في الخطبة، الله تعالى قال ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم إلى آخر الآية. فهذا التعريض العلماء قالوا أنه جائز. معنى الإنسان امرأة مات لها زوجها أو طلقت طلاق الثلاثة، أما المرأة في العدة لا يجوز التعريض بخطبتها. هذه مات لها الزوج وأنت لك فيها رغبة وتخاف أن يسبقك إليها أحد، قد تقول كلاما المعنى دياله أنك راغب فيها، هذا تعريض وهذا جائز. معنى أنك ما كتصرحش، لأن الخطبة لا تجوز في ذلك الوقت حتى لا تتعجل أنها كملت العدة وما كملتهاش ويمكن اختلاف الأنساب، لا، ولكن التعريض لا بأس به، وكاين أحاديث في هذا المعنى. كذلك من الأمثلة في القضية ديال التعريض، كاين مثل على كل حال في القصة ديال أبو طلحة مع الزوجة ديالو، لما قالت له الابن ديالك لقد هدأ وهو قد مات، وهي أرادت أن لا تفجعه بموت ابنه في الليل، وحتى قضى الغرض ديالو منها وكل الطعام، عاد هدأته، قالت له كلام طيب من استعارك عارية فرد هذا. إذن هذه المعاريض هي فيها مندوحة عن الكذب، ولهذا العلماء جوزوا المعاريض لإصلاح ذات البين، بل منهم من جوز حتى بعض أنواع الكذب الذي يكون محتما. احنا كنتكلموا على المفسدة، الكذب مفسدة وهو حرام، ولكن إذا تحتم طريقا إلى إصلاح ذات البين قد نلجأ إليه. وهناك أحاديث في هذا الباب، منها ما رواه الإمام البخاري عن أم كلثوم بنت عقبة بن أبي معيط رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. من هذا الذي ينمي خيرا أو يقول خيرا هذا ليس بالكذاب. معنى أنت عارف عداوة محتدة بين أسرتين أو بين قريبين ولم تجد طريقا إلا أن تقول كلام يفهم منه. إذا درت تعريض كما قال العلماء في المعارض مندوحة عن الكذب، قلت واحد الكلام إلا راه فلان ذكرك بخير وهو يذكرك بخير وهو يرغب في قربك وفي إصلاح ذات البين معك، هذا كله مشروع. إذن هذا بمعنى هذا من فتح الذرائع في الأعمال ديال الخير. حديث آخر أيضا في أن النبي عليه السلام لم أسمع يرخص في شيء مما يقوله الناس إلا في ثلاث: الحرب والإصلاح بين الناس وحديث الرجل امرأته وحديث المرأة زوجها. معناه أن الزوج مع الزوجة أيضا، ولكن ردوا البال رأي لولا هذا هو الأصل في سدنا العلاقة الزوجية، ولكن نقول في بعض الأحيان قد يكون الأمر وصل لواحد الحالة من التوتر، الزوج قد يقول لزوجته سأفعل بك كذا أو سنسافر البلد الفلاني ونقضي العطلة وأنت في نيتك إن شاء الله تدير ذاك العمل حتى ولو لم يكن الإمكانية حاضرة الآن. على كل حال هذا إذا كان بنية الإصلاح نرجو أن لا يكون بأسا. وقد تكلم العلماء حول هذا الجانب قد نعود إليه في المناقشة في إصلاح ذات البين. قصة ديال عبد الله بن الزبير مع عائشة رضي الله عنها، لأنه قال كلاما شديدا في حقها فقررت أن تقاطعه فقاطعته واشتد الأمر عليه فتحيل عليها عن طريق مجموعة من الصحابة
فاستأذنوها في الدخول ولم تعلم أنه معهم، قالوا ندخل، قالت ادخلوا، ولم تعلم أنه معهم فدخلت، ثم وهي خالته فطفق يقبلها ويستسمحها. على كل حال إذن هذا نوع من التعريض لإصلاح ذات البين. أختم بهذا التطبيق الذي أراه مهم جدا، وهو قضية التوثيق للعقود وسد ذرائع ضياع الحقوق. هذا الجانب ربما تكلمت عنه وأريد أن أؤكد عليه. العلماء مثلا في الزواج كيتكلموا على أن الأركان ديالو هي الزوجان وهي الصيغة وهي المهر والعاقدان طبعا والإشهاد، ومنهم والولي أيضا، وخا الآن موضوع المدونة تكلمت على الولاية بواحد المعنى آخر. فإذا التوثيق ما دخلش في هذه الأركان هذه. ولكن الآن الفقيه والعالم إذا استؤذن، جاوني بعض الناس قالوا لي غنديروا عقد ديال الزواج فيه الإيجاب والقبول وكذا، ولكن راحنا ما غنوثقوش. أنا نقول لهم لا، إذا أردتم الشرع حقيقة وأردتم الحفاظ على الحقوق فوثقوا هذا العقد. أنا عليكم أن تذهبوا عند المحكمة وتطلبوا الإذن بتوثيق الزواج لعدود مجموعات الوثيقة تعطيوها ليه، كيستصدر هذاك الإذن من القادم كيجي عندكم وتيوثق العقد. لماذا؟ لأن هذا العقد إذا لم يوثق لا قدر الله يمكن يوقع وفاة، تضيع الحقوق. وهنا غنتكلموا على بعض العقود اللي للأسف كتدار مع ناس من الخارج. قد يأتي الإنسان على عجل ويتزوج بالمرأة ويقضي منه وطرات ثم يسافر ولا أثر له بعد ذلك. إذن قضية التوثيق ديال العقود هذا فيه احتياط للحقوق، حقوق الزوجة، حقوق الأبناء، حقوق الأطفال، سواء عقود الزواج أو عقود الطلاق. أيضا ما يمكنش نقبلوا هذه العقود بدون توثيق. إذن هذا فيه نظر ديال المآلات لا بد أن نعتبرها. كذلك من نظر المآلات في هذه العقود هي قضية أن ننظر إلى العقود في بعض الحالات التي ظاهرها رهي سليمة، ولكن للأسف الشديد فيها ضياع لأبنائنا ولبناتنا. أذكر بعض الأمثلة. من الأمثلة مثلا الزواج بين قوسين من الكتابيات. كم من الشباب اليوم يذهب إلى أوروبا ويقول هذه فتاة كتابية سأتزوجها، فهنا الله تعالى لما أباح الزواج من الكتابيات أباحه بضوابط، قال والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب، والإحصان معنى أنها راه مؤمنة أولا، ثانيا هي عفيفة وليست فاسقة. فبالله عليكم الفتيات في أوروبا أغلبهن أين هو الإحصان؟ أين هي العفة؟ بل حتى أين هو الإيمان؟ أغلب الفتيات في الغرب كتلقى بعيدة عن الكنيسة وعن التدين. إذا ينبغي أن نتنبه. ولهذا في القرن الخامس الهجري أو ربما الرابع أحد العلماء ابن حبيب من المالكية في الأندلس سئل عن الزواج من الكتابية قال أراه مستتقى المذموم. الشيخ القرضاوي حفظه الله أيضا أفتى بأن لا نلجأ إليه إلا إذا كانت شي ضرورة قصوى. لماذا؟ لأن الأسرة كتضيع والأبناء كيضيعوا إلى آخره. إذا هذا نقطة. كذلك كثير من الفتيات التي يتزوجن من الأجانب، وأنا مرارا في المسجد يأتي كيقولوا لي فلان غي على الإسلام ديالو، فينبغي أن نتثبت هل هذا الإسلام هو إسلام حقيقي لله عز وجل عن قناعة، أم هو إسلام لغرض الزواج؟ ولهذا حديث النبي عليه السلام فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. فينبغي أن نحذر أيضا من هذا الجانب. للأسف الشديد كثير من المآسي تقع عن طريق هذا الزواج، يتزوج ثم بعد ذلك لا أثر للدين ولا أثر للإسلام. إذن هذه بعض التطبيقات حول مراعاة المآل، وعلى الأسرة المسلمة وعلينا جميعا أن ننظر دائما إلى مآلات أعمالنا، مآلات تصرفاتنا، وأن نوازن بين المصالح والمفاسد في قضية سد الذرائع أو فتح الذرائع وفي قضية الحيل. إذن هذه حلقة هذا اليوم. أسأل الله تعالى أن ينفعنا بما قلناه وما سمعناه، وأستسمح إن كنت قد أطلت، والحمد لله رب العالمين.